هذا هو المشكل اللي لقيت مع السمان الصيني، بجوجهم ذكوره. ما عرفتش العشرين فين هو الذكر وفين هو النتوه. انا بانوا لي بجوج ذكوره. اش بان لكم نتوما؟ قولوا لي كاملين في les commentaires. المهم العشرين هنايا جيت نبدل لهم وانا نتفاجئ. العشرين هذه اللي هزيت هاد البيضة ما عرفتش واش ذكر ولا نتوه، حيت كيبغيو بجوج يتزاوجوا مع بعضياتهم، واش ذكوره واش نتاوي، انا ما بقيتش فاهم والو. المهم العشرين كيف العادة ضروري البيض. العشرين السمان ديالي الحمد لله باقي كبيض. دابا ما بقيتش غنديرو في ديك الفقاصه حيت شرينا فقاصه العشرين، غنتسناو غير توصلنا. صافي العشرين هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا كاينين ثلاثة البيضات الحمد لله. صافي هنايا داك العش حيدتو ليهم الماكلة حتى هي باقي كيديروا فيها النجاره، ضروري كنحط لهم الماكلة كيعمروها بالنجاره والروينه ديال بصح. المهم العشرين صافي نديت لهم داك الشيء كيف ما كتشوفوا، الماء حتى هو كطيح فيه النجاره، راهم كيكرفصوا وكيطيروا بحال شنيوله. المهم الدراري اللي كيعرف يميز ليا بين الذكر والنتوه يقولها ليا، واش هذيك اللي بيضة واش نتوه ولا الاخرى اللي نتوه ولا بجوجهم ذكوره، ما عرفتش ال plan. هنايا حيدت لهم ديك النجاره ديالهم حيت توسخات كاملة. صافي نديت لهم الدنيا كيف ما كتشوفوا معايا، جمعناها مزيان. هنايا جبنا نجاره نقية قاديتها لهم بحال هكا، سرحنا لهم في البلاصة ديالهم حيت ضروري خصها تكون نجاره، حيت النجاره كتحافظ على البلاصة ديالهم ما كتوسخش بزاف. رجعت لهم هاد العجلات هادو كيف ما كتشوفوا معايا العشران. صافي قاديت لهم داك الشيء، قادينا لهم داك العش ديالهم. المهم حيت هذا هو فين كينعسوا، سبحان الله كينعسوا واحد النعسه راه ما يمكنش، بجوجهم حدا بعضياتهم. صافي عمرنا لهم هنا الماء ديالهم، حطيته لهم في البلاصة ديالهم، رديت لهم الماكلة ديالهم حتى هي البلاصة ديالهم. المهم قولوا لي واش مزيان لهم هاد السيكاليم ولا نعود نعطيهم شي ماكله اخرى ما يعني باش يعودوا يبيضوا لينا وداك الشيء، راه ما فهمت والو، ما كاين لا بيض لا حتى شي حاجة. صافي عشرين حلينا لهم البلاصة ديالهم، جينا نهزوهم، هزينا عشرين النتوه الاولى. هاد البيضة راه ما عرفتش واش نتوه، مولا اللي باع ليا قال لي راه نتوه، ولكن انا بانت لي حاجة اخرى. المهم العشرين كيف ما كتشوفوا معايا هنايا حطيناهم في البلاصة ديالهم، ها هما بخير وعلى خير. المهم نهار السبت ولا نهار الاحد ان شاء الله غنهبط القريعه باش نشوف واش هذيك ذكر ولا نتوه. الا كان نتوه غنخليه، كان ذكر غادي نجيبو غنحيدوه غنجيبو بلاصتو شي جوج نتوات اخرين. صافي العشرين ها هما دابا هنايا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا هادي قالوا لي راه نتوه، انا بانت لي ذكر، وهذا قالوا لي ذكر، انا ما عرفتش ال plan كيفاش داير. المهم جاوبوني في les commentaires. تهلاو نتلاقاو فيديو جديد.